مرحبا بكم في حلقه جديده من مغدي صحتي اللي تجيكم كل ثلاثاء على انستغرام اي جي تي في على الساعه السادسه. واليوم عندنا موضوع مهم جدا وبزاف ناس يعانيوا منه وان بليس يحشموا انهم يقولوا بلي عندنا هذاك المرض ولا يروحوا يكونسلتيو بهذاك على جالو ويقعدوا عايشين به طول حياتهم. فوالا دونك اللي هو لي موغويد اللي هما البواسير. دونك معنا الدكتور عيد سليمان. Voilà, bonjour, je suis le docteur Aïd Slimane, je suis spécialiste en chirurgie générale et en pathologie proctologique. وشنو لا proctologie؟ c'est كاع الامراض اللي يخصوا هذه لا زون الحساسه تاع الجسم اللي هي فتحه الشرج لانوس. البواسير سي كوا؟ البواسير سي تضخم الاوعيه الدمويه اللي جايين في فتحه الشرج. وشنو هذه الاوعيه الدمويه؟ الاوعيه الدمويه كاينها عند كل شخص. هذه الاوعيه الدمويه اللي اسمهم لي زيمورويد ان فرونسي، الدور ديالهم سي يشدوا لي ماتيير وي بارتيسيب باش يشدوا لي ماتيير مع لي موسكل دو سفنكتر. هذه سي اون باثولوجي تري فريكونت، مرض تلقايه عند الكبير، عند الصغير، عند المراه، ميم عند لي زونفون. بصح في سيغتان سيتوياسيون كيما عند المراه الحامل عندنا بزاف الظروف اللي تسرع ظهور هاد البواسر واللي عندهم انتيغي سبيسيال بور لاباريسيون دو سي بروبليم لا. تسمى الظروف تاع المراه الحامل ظروف خاصه باش يظهروا هاد البواسر. الاعراض تاع البواسير كما قلت لك هو تضخم ستان غونفلومون تاع هادو الاوعيه اللي جايين في الفتحه. تسمى تقدر يكون عندنا الحكه ولا الحريق لتحتها، هذا الاول عرض. يقدر يكون عندنا شويه نزيف، هذا النزيف كي يكون عندنا نزيف يقدر ما يكونش في البواسير، مي كي يكون عندنا لازمنا نتحققوا بلي هذا النزيف جاي من البواسير. ما يكونش عنده مرض واحد اخر. تسمى لازم لنا شي لو باسيون سورتو ولا عنده متقدم في السن ولا نديروا له لا كولوسكوبي باش نحيو حاجه واحده اخرى، خاطر باغ ديفينيسيون هادو هم البواسير حاجه ماشي غاف، سي با اون باثولوجي غاف، ما تقدرش تولي حاجه واحده اخرى بعيد شر كونسير ولا. دونك سي كيلكو شوز دو بينا اي دو فونكسيونيل. لازمنا باش نتحققوا ولا يكون عندنا نزيف لازم ما يحشمش لو باسيون يكونسولت، يروح عند الطبيب ديالو ولا الطبيب ديالو يشوف بلي النزيف جا من هذيك لا ريجيون يكومبليت سا بار اون كولوسكوبي. سي تري تري امبورطون. دونك لو بروميير سين كيما قلنا الحريق، لو دوزيام سين سي النزيف، ولا تو سامبلومون لو باسيون يقول لك كي نروح نتوضا ولا نقي لا ريجيون نحس اون بتيت بول تماك، اون بتيت بول كي بو فير مال، تسمى انتفاخ صغير. دونك لو باسيون لازم كي يحس بحريق لتحتها ولا يحس بدي ديمونجيزون حكان ولا يحس بأون توميفاكسيون بنفخ لتحتها ولا كي يكون نزيف ولا من داك يكونوا دي سيكريسيون، تسمى ينتج حاجات توسخ له حاشاك لو سوفيتمون. دونك لازم له يروح يكونسلت عند شي سون ميدسان تريتون بلا حشمه بلا حياء بلا والو، باسكو كيلكو شوز دو بينا ستادير حاجه تسمى ما تقدرش تولي حاجه غراف. لازم لنا نديروا لو دياغنوستيك باش نقدروا نعالجوها، سينو ما تروحش نقعدوا نعيشوا بها. فوالا وشنو هما الاسباب تاع هذه الحاله؟ فوالا السبب الاول اللي يمد هذه المشاكل واللي يلونتروتيان المشكل هذا هو الامساك، لا كونستيباسيون، الامساك المزمن، لا كونستيباسيون كرونيك اللي يجي دائما. لا كونستيباسيون كي تجي لا كونستيباسيون تجي الامساك يزير، هو التزيار كي حاجه يكونوا في لي تواليت سي سكي provoque l'hémorroïde, la crise hémorroïdaire. Donc l'hémorroïde هذا يجي tout ce qui augmente la pression، يزيد الضغط في هذيك المنطقه. تسمى الامساك سي لا كوز برينسيبال. وكي نكونوا عندنا البواسر نخافوا ندخلوا لي تواليت دونك يزيد لنا الامساك ونزيدوا في البواسر ما نخرجوش من هذا. دوزيام المراه الحامل، المراه الحامل عندها ثلاث ظروف يمدوا لها هاد لي زيمورويد. اول ظرف سي لا كونستيباسيون اللي تجيها من الهرمونات. الهرمونات اللي تنتجهم في اثناء الحمل يزيد يمدوا لها لا كونستيباسيون، تروح تعصر اكثر يجي يخرجوا لها لي زيمورويد. دوزيام كونديسيون سي لوغمونطاسيون دو لا بريسيون، تسمى الوالده دير ضغط لتحتها. ولا هادو البواسر سي دي فيسو اوعيه دمويه، كي تكون تزيد لا بريسيون تحتها على جال الوالده الدم يتحجر لتحتها ويخرجوا البواسر.
لا تروازيام ريزون سي كوا سي هذوك الاوعيه عند المراه الحامل يكونوا فراجيل كوم تو عند المراه الحامل تولي فراجيل دونك لا باروا ديالهم الجدار ديالهم يولي رقيق ويتنفخوا فوالا هادو هما الاعراض. نقدروا الماكله الحاره الماكله اللي ما فيهاش بزاف لي فيبر باش نركزوا عليها ومن بعد في العلاج في الخضر والفواكه لي فامو 5 فري ليغوم باغ جور لازم il faut varier son alimentation il faut boire beaucoup d'eau نعاودوا نهضروا عليها في العلاج. الماكله ثاني الثقيله الماكله المزيته وكاع الناشفه كاع يزيدوا حاشاك في التزيار كي بنادم يدخل لي تواليت اي ثاني توت لي بروفيسيون لي وين بنادم يقعد بزاف سيتادير لي روتيي لي تاكسي ان دونتيست تقعد بزاف الدم يتحجر في هذيك المنطقه ويخرجوا له البواس. لازم يديروا لو سبور لازم يتحركوا بزاف. faut bouger faut faire du sport il faut éviter les positions soit assis soit debout de manière prolongée. تسمى لازم الضغط والدم ما يتحجرش في هذيك المنطقه. والعلاج تاع هذه الحاله العلاج عنده دو فولي عنده الوقايه وعنده العلاج الطبي. نقولوا الوقايه خير من العلاج mieux vaut prévenir que guérir. donc العلاج لا بريفونسيون تجي اولا فو لوتي كونتر لا كونستيباسيون تسمى الامساك كل شويه يمد الامساك نيفيتيوه لازم نشربوا بزاف الماء لازم تاكل نقولوا 5 فري ليغوم باغ جور كيس كون فو دير باغ 5 فري ليغوم 5 خضر وفواكه باغ اكزومبل اون بوار ولا اون بوم ولا اون بانان فاكهه 5 لي فريز فاكهه 10 لي سوريس فاكهه 3 ابريكو فاكهه 5 بورسيون دو فروي ليغوم c'est-à-dire خمس كميات فروي ليغوم c'est ça ce qu'on veut dire par les fameux 5 fruits et légumes par jour. donc on a aussi boire beaucoup d'eau ما نقعدوش نشربوا الماء بزاف ما نقعدوش في لي بوزيسيون قاعدين بزاف تسمى اللي يديروا مهن اللي تخليك تقعد بزاف يسي يخلي يروحوا شويه للغوبو كيما عند لو قلت لك لو دونتيست لو تاكسيور لو شوفور روتيي لازم لهم ما يقعدوش قاعدين توت لا جورني ولا بليزيور زور دافيلي. لازم بنادم يلوت كونتر لو بوا خاطر لو بوا تانت الفافوريز ليزيمويد تسمى بنادم لازم له اون بون هيجين اليمونتير لازم ينقي الماكله ديالو لازم يدير الرياضه ولازم يجتنب سيغتان بوزيسيون. فوالا هذه الوقايه. الدوزيام تريتمون سي لو تريتمون ميديكال عندنا ادويه لوكالمون تسمى عندنا دي كريم نديروهم على البواسر وعندنا دواء كيما خطر كيما قلت لك البواسر مشكل تاع الاوعيه الدمويه كيما المشكل تاع الاوعيه الدمويه تاع لي فاريس سي لو ميم تريتمون سي لو دافلون سي تريتمون كومبرون plusieurs semaines ça peut être efficace si c'est pas efficace نروحوا للعلاج الجراحي. الجراحه هي لازم نخليوها مع الاخر وكاين بزاف البواسر يروحوا حتى الجراحه وعلى خاطر الناس يطولوا يكونسلطوا ما يكونسلتيوش باسكو يحشموا ولا حتى وين يخرجوا لهم بزاف ويولوا ما يقدروش يتعالجوا بالدواء. و دوزيامون كاين لي زيمورويد ميم تعالجيهم لونطون يخرجوا بزاف يولوا ما يقدروش يعاودوا يدخلوا يولوا يجينوا بزاف لا بيرسون لازم يروحوا الجراحه. كاين دور ثاني الجراحه ومكان ثاني الجراحه هو لا ترومبوزيمويدير سورتو عند المراه الحامل. هذا الوعاء الدموي يتحجر الدم لداخل ويبقى منفخ وزرق وخشين تماك لازم نفتحوه ونحيو الدم المحجر هذاك لداخل باش نسرحوه باش تيروح ستار. دونك يفو ديفيرونسي لا كريز هيمورويدير لا ترومبوزيمويدير تسمى حاجه اللي نعالجوها حاله طارئه من لي مورويد اللي نعالجوه بعقلنا نجوزو من التريتمون ميديكال ومن بعد تريتمون شيروجيكال. فوالا داكور ميرسي بوكو دكتور يعطيك الصحه على كاع المعلومات اللي عطيتهم لنا باسكو جينيرالمون لي جون ما يكونسلتيوش ويخافوا يكونسلتي ولا يخافوا يهضروا على كاع الموضوع وهذه الحاجه تخليهم يطقرافوا في حياتهم يولي لهم مرض مزمن يعني يقعد معاهم طول حياتهم ويسبب لهم مشاكل. فوالا ميرسي صح يعطيك الصحه. حنا بهذا نكونوا لحقنا لنهايه الحصه. حنا نقول لكم ما تحشموش حاجه تاع مرض ماهيش حشمه المرض يقدر يصيب اي واحد دونك لازم توجور تكونسلتيو وتعالجوا روحكم ما تخلوش روحكم تولوا ديكا غراف وتلحقوا الجراحه والمشاكل واحد اخرين. حنا نقول لكم نشوفكم في حلقه جديده ان شاء الله شاك ماردي سور انستغرام. اي سلام عليكم.